السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير. البنات، انا رجائي الوحيد منكم انكم تدعموا قناتي، وان شاء الله يا ربي تكبر بيكم وتكبر معاكم. نتمنى ديروا لي اشتراك واعجاب وتبارطاجيو الفيديوهات مع احبابكم وصحاباتكم. اكيد راح تلقوا حاجة ممكن تعجبكم، حاجة تفيدكم، او حاجة باغين تتعلموها. هذا مكان. البنات، اليوم جبت لكم واحد المشروع ديريه لدارك، même تبيعيه، حاجة ساهله ماهله، ما غاديش تكلفك ولا حاجه، ما تكلفكش حتى دورو كي قال لك واحد. المهم الشيرات، انا كنت حاسبه روحي راني نكاميري او راني نسجل في الفيديو، وللاسف لقيت روحي كاع اللي هدرته واللي قلته ماشي مسجل. ضحكت على روحي، تشبحت الحق. ضحكت وزعفت اني يعني بذلت مجهود، دقيقة لقيت روحي ما مسجله والو. زعفت شوية بصح معليش، غادي نكمل لكم الفيديو. نتمنى برك تفهموني. انا عندي الفيديو تاعي هو عبارة عن sac للقضيان بشكاره تاع فرينه. هاوليك شكاره تاع فرينه، هاي شكاره تاع فرينه كنت قطعت منها منا في الطول، عفوا واه منا لهنايا كبر من هاك، هاي 5، هاي 34 سنتيمتر، 34 سنتيمتر. واللي يحبها كبيرة على هاك يكبر. ومن بعد الشيرات، حليتها من ومن، يعني شكاره كانت مبلعه هاك، اسمحوا، شكاره كانت مبلعه كيما هاك، طويتها على زوج بهذه الطريقة. ان شاء الله تكونوا برك فاهميني، مش عارفه كيفاش. المهم طويتها على زوج كيما هكا وحليتها من الجوانب اللي كانوا مقفولين منها. من بعد وهي على زوج كيما هكا تسمى ولات ربعة، كيما نقولوا ربع قطع، واحدة زوج ثلاثة ربعة، وكي نحلوها تولي زوج. هوت منا لهنايا 6 سنتيمتر، ومنا لهنا 5 سنتيمتر، ودرت نصف دائرة منا لهنايا، ومقصت بالمقص باش ندير اليدين تاع القفة. ان شاء الله تكونوا برك فهمتوني. نعاود لكم الشيرات، معليش سمحولي. انا عندي شكاره تاع فرينه، درت الطول تاعها 8، 34 سنتيمتر، ومن بعد حليتها من الجوانب منا، حليتها من الجوانب منا تاعها، ودرتها على زوج بهذه الطريقة. هاني زوج، درتها على زوج بهذه الطريقة. هوت منا لهنا ب6 سنتيمتر، ومنا لهنا ب5 سنتيمتر، ودرت اليدين تاع القفه، درت يدين تاع القفه بهذه الطريقة، درت هكا نصف دائرة، ومن بعد مقصتها. من بعد جبت قماش كان عندي في الدار، هاوليك راكم تشوفوا فيه كي داير، كان هذا كان عندي في الدار، خدمت به مخايط، سموه la chenille، يجي شباب، يبان كلي قفة تاع صح، نفس الطول اللي هو 34 سنتيمتر، ولصقت ودرت له نفس الطريقة، وحليت له تاني اليدين، حليت له تاني قفة. من بعد خرجت لي هكا. من بعد رحت لصقت اليدين مع عفوا لصقت القماش مع الشكاره تاع الفرينة بهذه الطريقة، وخدمت اليدين. وجيت هنايا في الجهة العلوية كفيت زوج كفات، او درت زوج لفات وخيطت، يعني درت كفه بهذه الطريقة. شوف بهذه الطريقة. طيب البنات، ان شاء الله تكونوا برك فهمتوني. دروك راح نكمل معاكم الفيديو. من بعد ما درت هادو زوج وندور عليها منا كامل، ندور عليها، بصح حنا الشيرات غادي ندورو عليها من برا ماشي من الداخل، يعني غادي نديروها هاك. نديرو هاك وراح ندور عليها كامل منا على الوش تاعها، ماشي على من الداخل، من برا. غادي ندور عليها من برا كامل صاير داير، ونعاود نوريكم. كما راكم تشوفوا الشيرات درت عليها كامل بالخياطه من برا. نتمنى برك تكونوا فهمتوا. دروك مورا ما درنا كامل عليها راح نمقص الزوائد بهذه الطريقة، كاع هادوك الزوائد نمقصهم، ونعاود نوريكم الخطوة التالية. من مورا ما درنا عليها كامل بالخياطه ومقصنا كامل هذوك الزوائد اللي كانوا منا خارجين، راح نقلبها دروك، نقلبها هاك، نقلبها من الداخل. نقلبها كامل من الداخل. نسكموها مليح. هاوليك البنات قلبت الصاكه تاعنا من الداخل، وراح نعاود نفوت عليها من الداخل منا من الجوانب، نفس الطريقة اللي فتنا عليها من برا. انا نفوت عليها كامل بنفس الطريقة، شوية نعاود نفوت عليها منا كامل، ونعاود نولي لكم. كما كنتم تشوفوا راني ندور عليها كامل من الداخل بنفس الطريقة اللي درنا عليها من برا. ودائما نخلو 1 سنتيمتر من نبغو ندورو هاوليك كامل ندورو عليها. هاوليك الشيرات من مورا ما فتنا عليها كامل بالخياطه تاني في كل جوانب من الداخل. الاولى فتنا من برا، ومن بعد كي عاودنا قلبنا وفتنا من الداخل، ماشي العكس. ما ديروش العكس انكم تفوتوا من الداخل ومن بعد كيما مداري من نديروا، لا، فوتوا الاولى من برا من جهة الزينة كيما قلنا حنايا، ومن بعد كيما قلبوها وعاودوا فوتوا من الداخل باش تخرج لنا شابه. دروك غادي نحسبوا 3 سنتيمتر. دروك غادي نحسبوا 3 سنتيمتر منا او 4 سنتيمتر، خلينا نحسبوا 4 سنتيمتر منا و4 سنتيمتر منا، وراح نديرو هكا خط، يعني هنا مثلث مثلث، ومنا تاني 4 سنتيمتر في الطول و4 سنتيمتر في العرض، ونديرو خط بهذه الطريقة، نخيطو منا لهنايا ونمقصو هذا الزوائد، ونعاودو نجو نشوفو الصاكه تاعنا في شكلها النهائي. هاوليك من بعد ما خيطت هذيك 4 سنتيمتر منا و4 سنتيمتر منا، راح نمقص الزوائد. وراح نزيد نقص الجانب الآخر. وراح نقلب معاكم الصاك تاعنا كيفاش راح يجي. هاوليك البنات الصاك تاعنا كيفاش خرج، شوفوا كي داير، خرج شباب شباب شباب. وشوفوا من الداخل تاني كيفاش خرج، شوفوا ما يتقطع ما والو، يعني ترفدي عليه ما ترفدي ما يتقطع. من بعد نسقمه كاع، نقلع هادو اللي راهم هنايا خارجين. شوفوا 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 كي خرج شباب. واللي تبغيه كبير على هاك تخدمه كبير على هاك. تنجمي تشري به الخضرة، تشري فيه ravitaillement، ما تجيبي بارس ما يتقطعوا لك في الطريق ما والو، ما يتقطع ما والو، متين متين متين. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، وان شاء الله تجربوا هذا ال sac شباب، في الحق عجبني. خصها غير شوية modification هنايا، دوك ندير له كاش نتوما واش تحبوا، عينكم هي ميزانكم، تحبوا ديروا هنا كاش ورده كاش بابيون كاش يخرج شباب. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى تجربوا الطريقة. استغلوا الشكاره تاع الفرينة ولا تاع السميد، ما ترموهاش، واستغلوا كامل بقايا قماش اللي عندكم. نتمنى نلقاكم المرة الجاية ان شاء الله بخير، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.